automatiquement ils sont inclus sur le programme Hala. Ils peuvent être valorisés qu'à travers des médias. يسعدنا اليوم انه نبدا مشروع مع شركه ال جي. اسم المشروع هو جينيريشن انتربرنور، وهدفه رح نوصل ان شاء الله نكون 500 طالب وطالبه على مهارات الكوميونيكيشن، على مهارات كيف يعملوا مشاريعهم الخاصه، على مهارات القياده.